علامات حب الله للعبد هي التوفيق. من العلامات ديال حب الله تعالى للعبد التوفيق، كيكون ربي تعالى وفقك للخير، وفقك للخير. يعني فين ما كان شي خير كتلقاي راسك راه كاينه حاضره في الخير. هذه من العلامات ديال الخير اللي كينوض للفجر وكيقويه الله على الفجر. راه هذه من علامات حب الله تعالى. راه ربي كيبغيك، اللي خلاك يعطاك الجهد ويعطاك العزيمه باش تنوض للفجر، اللي كيقرا القران، اللي كيقد يدير الصدقه، كيمد يدو لجيبو وما تقيلاش يدو في الصدقه. ما كتجيش الصدقه قاصحه وثقيله بحال كيقطع اللحم ديالو، لا، كيعطي الصدقه وعنده واحد الفرح. هذه من علامات حب الله تعالى، اي التوفيق. ربي موفقك للخير، كتشوفي راسك